الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام على مائدة القرآن وفي طاعة الرحمن سبحانه جل وعلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم ويسر لنا طريق العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا من واسع حكمتك وعلمنا ما لا نعلم فإنك تعلم ما لا نعلم وإنك أنت علام الغيوب يا رب العالمين. آمين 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 يا رب العالمين. وبعد أيها الأحبة نتابع التجويد برواية ورش عن نافع، وأخذنا النوع الأول من المدود هو المد الطبيعي، والآن نأخذ مد البدل. يبقى ثانيا مد البدل تعريفه هو أن يأتي حرف المد. يعني قلنا سبق أننا عرفنا حروف المد 3 مجموعة في كلمة واي، الألف أو الواو أو الياء، وقبله همزة في كلمة واحدة. يبقى المد البدل ما بيجيش إلا في كلمة واحدة فقط لا غير، وبيكون قبله حرف همز مش بعده. خلي بالك عشان بعده ده نوع تاني، أنواع تاني من المدود هتجيلنا بعد كده إن شاء الله. يبقى هو كل همز ممدود، وسواء كانت الهمزة ثابتة أو متغيرة بتسهيل أو نقل. يعني إيه؟ زي ما يجي لنا قبل كده متى يكون الهمزة فيها تسهيل ومتى يكون فيها نقل أو إبدال، وهو حالة خاصة من الطبيعي، ويجوز فيه المراتب الثلاث: القصر والتوسط والطول، أو ممكن نقول والإشباع، كلاهما صحيح. يعني يمد بمقدار حركتين أو 4 حركات أو 6 حركات. أمثلة زي كلمة آدم، ينفع اننا نقول آدم حركتين، آدم 4 حركات، آدم 6 حركات. نفس الكلام في كلمة أوتو وكلمة إيلافهم وكلمة آلهة. أين مد البدل في هذه الكلمات؟ هذا الواو اللي بعد الهمز، هذه الياء الصغيرة اللي بعد الهمز، هذا كذلك الألف اللي بعد الهمزة. ونلاحظ خدنا في التعريف وقلنا إنه بيجي في كلمة واحدة وبيجي حرف المد بعد الهمزة، تمام، مثل هذه الكلمات. طيب، ويستثنى مواضع ليس فيها إلا القصر، وهي يبقى خلي بالك عندنا استثناءات مع إن توفر معانا الحرف المد والهمزة في نفس الكلمة، وكمان الهمزة جات قبل المد، ومع ذلك هكذا وردت الرواية بالسند المتصل عن النبي صلى الله عليه وسلم، وجاءت إلينا هكذا هذه القراءة. يبقى هذه الكلمات مستثنيات. أول حاجة كلمة يؤاخذ، المد هو في نفس الكلمة والهمز في نفس الكلمة، والهمز جاء قبل المد، ومع ذلك هذه الكلمة يعني لا تمد، وإنما تكون من قبل المد الطبيعي. يؤاخذ هكذا ما نمدش فيه، ما ينفعش نقول يؤاخذ خطأ أو 6 حركات، ما ينفعش، كيفما وقعت وأينما وقعت، يعني في جميع القرآن الكريم. رقم 2 كلمة عادن الأولى، في سورة النجم تقرأ عاد الأولى، ما تقولش بقى ده هنا جاء مثلا حرف المد في كلمة مثلا الأولى بعد الهمز، يبقى ما فيش مد، وإنما تقرأ عاد الأولى هكذا. رقم 3 كلمة إسرائيل، برضو من المستثنيات. إسرائيل جاءت كثير في القرآن عند الوصل، أما عند الوقف بيكون فيها المد العارض للسكون. يعني لو أنت هتقف عليها يا بني إسرائيل، هذا في حالة الوقف، إنما في حالة الوصل بيبقى فيها المد، هذا المد فقط، المد المتصل كما سيأتي معنا إن شاء الله. أما المد اللي هو البدل، الياء هذه اللي بعد الهمزة ما فيهاش مد، وإنما تكون يعني مثل المد الطبيعي، حركتين فقط لا غير. يبقى في حالة الوقف يكون فيها مد عارض السكون، وتجوز في المراتب الثلاث، يعني القصر والتوسط والطول أو الإشباع. رقم 4 الألف المبدلة من التنوين عند الوقف، نحو عند الوقف عليه، زي كلمات هزوء. خلي بالك هزوءا هذا تنوين بالفتح، بنقف عليها بنقول هزوء، او عشان وقفنا عليها مثلا هزوء تجي تقول مثلا ده فيه هنا همز بعد المد بعد الهمز، يبقى نقول هزوء خطأ. ليه؟ هذه ألف مبدلة من التنوين عند الوقف عليها من المستثنيات. كلمة دعاء، هذا اسمه مد اسمه مد كما سيأتي معنا إن شاء الله، اسمه مد عوض. يبقى برضو هذه الكلمات من المستثنيات، وهذه كثيرة في القرآن الكريم. كلمة ماء هكذا. رقم 5 عند وقوع ساكن صحيح
قبل الهمز الذي يتلوه حرف المد. مثال زي كلمة القرآن، أين الساكن الصحيح هنا؟ أين الساكن الصحيح؟ عند وقوع ساكن صحيح قبل الهمز الذي يتلو حرف المد. كلمة القرآن الهمزة قبلها ساكن صحيح هو حرف الراء. كلمة مسؤولة برضو الهمزة قبلها ساكن صحيح هو حرف السين. يبقى في هذه الحالات برضو يكون من قبل المد الطبيعي وليس مد بدل. أما عند الوقف على نحو كلمة القرآن الظمآن فتجوز الأوجه الثلاثة لأنه من باب المد العارض للسكون حينئذ، فنمد 2 و4 و6 يعني القرآن هكذا، يعني حركتين أو 4 أو 6. رقم 6 كل حرف مد وقع بعد همزة الوصل في الابتداء فقط، وذلك لانعدام الهمز حالة الوصل فلا يعتد به. مثل كلمة مثال كلمة الذي اؤتمن، بنقرأها ازاي في رواية ورش؟ الذي اؤتمن هكذا. إلى الهدى ائتنا، في رواية ورش بنقول إلى الهدى ائتنا، ما تقولش بقى ده مد بدل، لا خلاص هذه الكلمات من المستثنيات. إذن أيها الأحبة كان هذا هو مد البدل. نعيد القراءة يعني حتى نستوعب أكثر. يبقى مد البدل هو أن يأتي حرف المد وقبله همزة في كلمة واحدة، يبقى هو كل همز ممدود، وسواء كانت الهمزة ثابتة أو متغيرة بتسهيل أو نقل أو إبدال. ما تستعجلش في فهم هذه المصطلحات، يعني إيه تسهيل، يعني إيه نقل، يعني إيه إبدال، كل ده هيجي لنا بعد كده إن شاء الله. وهو حالة خاصة من الطبيعي، ويجوز فيه المراتب الثلاث: الكسر والتوسط والطول، أو ممكن بدل كلمة الطول نقول الإشباع 6 حركات، يعني يمد 2 و4 و6 حركات. أمثلة كلمة آدم أوتوا إلافهم آلهة، جبنا المثال قلنا زي آدم 6 حركات. ويستثنى مواضع ليس فيها إلا الكسر. كم موضع عندنا فيها استثناء؟ 6 مواضع، نحفظهم كويس إن شاء الله. يبقى كلمة يؤاخذ كيفما وقعت وأينما وقعت. كلمة عدن الأولى 2 عدن الأولى في سورة النجم تقرأ عاد الأولى. رقم 3 كلمة إسرائيل عند الوصل، أما عند الوقف فهي مد عارض للسكون تجوز فيه المراتب الثلاث. رابعا الألف المبدلة من التنوين عند الوقف عليها نحو هزؤا دعاء ماء بيصير اسمه مد عوض. أي تنوين بالفتح بنقف عليه اسمه مد عوض. طيب رقم 5 عند وقوع ساكن صحيح قبل الهمز الذي يتلو. طيب أنا كأني أسمع أحد يعني الآن بأذن الآن يقول يعني أي تنوين بالفتح فتحتين، أي كلمة آخرها فتحتين نقف عليها اسمه مد عوض وليس مد بدل. نعم، لكن خلي بالك إذا كانت كلمة آخرها تاء مربوطة زي كلمة مرضية، ما تقولش بقى هنقف عليها مرضية، لا، مرضية أي كلمة آخرها تاء مربوطة وعليها فتحتين بنقف عليها بالهاء مرضية. إنما مثل هذه الكلمات بنقف عليها مد عوض، دعاء ماء هكذا. رقم 5 عند وقوع الساكن الصحيح قبل الهمز الذي يتلوه حرف المد. مثال كلمة القرآن مسؤولة. أما عند الوقف على نحو القرآن والظمآن فتجوز الأوجه الثلاثة، يعني 2 و4 و6 لأنه من باب المد العارض للسكون حينئذ. رقم 6 كل حرف مد وقع بعد همزة الوصل في الابتداء فقط، وذلك لانعدام الهمز حالة الوصل فلا يعتد به. مثال الذي اؤتمن، إلى الهدى ائتنا، وهكذا. وبكده نكون بفضل الله تبارك وتعالى انتهينا من درس اليوم أيها الأحبة، وتابعوا غدا في نفس الموعد ومع الدرس الجديد والنوع الثالث من أنواع المدود هو مد العوض. هذا والحمد لله رب العالمين.